ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هنتكلم النهارده عن الفنانة ياسمين صبري وجوازها السري اللي كان قبل رجل الأعمال المعروف أحمد أبو هشيمة، وسر الخلاف ما بينها وما بين محمد رمضان ومحمد إمام. كملوا الفيديو للنهاية عشان تعرفوا هنتكلم عن ايه، وما تنسوش اللايك والشير لو أول مرة تشوفوني، تشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. خلينا في البداية نتكلم عن ياسمين صبري ونعرف مين هي ياسمين صبري. ياسمين صبري اتولدت يوم 21 يناير سنة 1987، وهي من الإسكندرية، ووالدها هو صبري محمود اللي شغال دكتور في مستشفى كبيرة قوي في الإسكندرية. أما والدتها فهي مهندسة ديكور، وحصلت على إنها تكون بطلة أفريقيا في السباحة، وكان جدها قبطان بحري. أما بالنسبة لياسمين فهي التالتة في إخواتها من ضمن إخوات 5. أخذت تعليمها الابتدائي والثانوي حتى الجامعي من الإسكندرية، وحصلت على جامعتها من جامعة الإسكندرية بكلية الإعلام قسم صحافة وعلاقات عامة. كمان ياسمين صبري تعتبر رياضية جدا، بتحب السباحة وبتحب اليوجا. كانت بتتمرن على السباحة من وهي عندها 5 سنين، كانت بتتدرب الساعة 5 الفجر قبل المدرسة، وما بتروح كانت بتكمل التدريب الساعة 7 بالليل. واخدت ميداليات كتير، وكانت بطلة مصر في السباحة. اتجوزت ياسمين صبري من دكتور في السر، وكان جوازها ده قبل ما تدخل عملية التمثيل وتبقى ممثلة وكده. كانت متجوزة دكتور في السر، الدكتور ده كان شغال مع والدها في نفس المستشفى اللي كان شغال فيها، اللي هي المستشفى الكبيرة اللي احنا اتكلمنا عنها. الراجل ده يعني الدكتور ده شافها وعجبها، أعجب بيها واتقدم لها، وهي وافقت على الزواج. وبالرغم انه هو كان متجوز وعنده أطفال إلا إنها وافقت. يعني هو كان راجل متزوج وعنده أطفال، وهي وافقت على زواجه واتجوزوا في السر عشان مراته الأولانية ما تعرفش. وبالرغم ان ياسمين صبري اتسألت كتير جدا في الإعلام هل هي متجوزة أو لا، لكنها ما صرحتش. إلا إنها لما يعني كانت في برنامج مع صاحبة السعادة الفنانة إسعاد يونس، وسألتها إنها متجوزة، قالت لها إنها متجوزة من 5 سنين من دكتور معروف من اسكندرية واسمه محمد، وهي كانت بتدلع وتقول له يا دودي. وفي نفس السنة اللي أعلنت فيها جوازها هي نفس السنة اللي اتطلقت فيها. بعد ما هي أعلنت الخبر إنها كانت متجوزة حصلت خلافات كتير ما بينها وما بين جوزها، بالتالي أدت للطلاق. كانت ياسمين صبري بتشتغل في البداية مراسلة في قناة الحياة، لكن ده ما كانش هدفها، هي كانت بتدور على الشهرة عشان تبقى ممثلة. بعد كده اشتغلت موديل في الإعلانات، لكنها ما كانتش محبذة الفكرة، بس اشتغلتها عشان توصل للهدف اللي هي عايزاه، وهو الشهرة وإنها تمثل. بعد كده اشتغلت في برنامج ديني. بعد ما خلصت البرنامج وخلصت التصوير ورجعت تاني اسكندرية، إدارة البرنامج دي اتصلت بيها تاني يوم وكانت عايزاها. بعد ما رجعت لهم لقت الفنان محمود عبد العزيز الله يرحمه كان هو اللي قاعد مستنيها، وكان بيعرض عليها الدور بتاع مسلسل جبل الحلال، ودي كانت أول بطولة أو عمل درامي عملته، وكان هو الدور بتاعها اللي هو دور صافي. ومن اللحظة دي اتعرفت واتشهرت وبقت مشهورة جدا. لكن بعد فترة انتشر عنها إشاعات إنها بينها وبين محمد رمضان خلافات، وبينها وبين محمد إمام خلافات. نبدأ بالمشاكل اللي كانت بينها وما بين محمد رمضان، وهي إن المشاكل اللي كانت ما بينها، هي ما حضرتش عرض فيلم الديزل، وهو كان عرض الافتتاحي بتاعه. وقالت، يعني هي مش هي اللي قالت، هو اتقال انها على خلافات ما بينه بسبب ان محمد رمضان حذف بعض المشاهد الخاصة بيها. لكن هي صرحت بعد كده وقالت ان مفيش اي خلافات بينها وبين اي حد، وان المشاهد سواء اتحذفت او ما اتحذفتش بتكون تبع المخرج مش تبع محمد رمضان نهائي. بعد كده قالوا انها على خلافات مع محمد امام، وانها ما حضرتش حفل زفافه. وكانت صرحت بعد كده وقالت ان مفيش اي خلافات ما بينها وما بين محمد امام، وان السبب في عدم حضورها هو انها كانت مريضة وكانت بتعاني من المرض، على الرغم انها كان معاها دعوة، وان مفيش اي خلافات. دي كانت حلقة النهاردة، يا ريت لو عجبتكم متنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوني. سلام.